السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم عن موضوع جديد، وهو موضوع طيور الزينة وموضوع غيار الريش عند طيور الكوكتيل او غيار الريش عند عصافير الكوكتيل. طبعا غيار الريش بيبقى في جميع العصافير، بس دي مرحلة غيار الريش الموجودة عندي دلوقتي عند عصفور الكوكتيل. طبعا في طيور كتير بتبدأ في مرحلة غيار الريش من شهر 5 أو من شهر 6. طبعا غيار الريش ده بكل أجزاء الريش كله، يعني ممكن يغير الديل، يغير الجناح، يغير البطن. كل الطيور ممكن تغير أجزاء الريش كلها. فالريش كله أما يتغير عند العصفور، بتعرفوا ازاي؟ بنعرف العصفور لما بيكون موقع ريش في أرضية القفص أو موقع ريش في البياضة، أو هو طبعا واقف طبعا كاشش ومش طبعا زي ما شايفين جناح الفرد اهوت طبعا متغير علشان بيقع منه ريش كتير. وطبعا الطيور اللي هي بتغير ريش لازم طبعا ان احنا نخلي بالنا في مرحلة غيار الريش من التغذية المناسبة لعصفور الكوكتيل. طبعا الطيور اللي بتبقى داخلة على مرحلة غيار الريش طبعا بتتوقف عن الانتاج اللي هي مدة غيار الريش. فطبعا في ناس كتير بتقول ازاي طبعا العصفور لو توقف عن الانتاج نعمل ايه في مرحلة غيار الريش. اول حاجة هنتكلم عن التغذية المناسبة بالنسبة لعصفور الكوكتيل في المرحلة ديت، او بالنسبة للعصافير كلها بلا استثناء، يعني كل العصافير. هنتكلم عن التغذية المناسبة. طبعا لازم نقدم للطائر اللي زي ده اللي هو العصفور، بنقدم له الخضروات المناسبة علشان تعوض النقص اللي بيحصل في جسم العصفور. طبعا خضروات زي الخس والجرجير والحاجات دي، الخيار، ممكن نقدم له فاكهة زي التفاح. طبعا زي ما انتم شايفين أرضية القفص اهيت فيها ريش واقع، طبعا ده من غيار الريش أو من العصفور بيوقع ريش كتير علشان طبعا يغير الريش وينتج ريش تاني. بس المدة اللي بتتراوح فيها غيار الريش بتبقى من شهرين لشهرين ونص. طبعا في مدة الشهرين أو الشهرين ونص حسب صحة العصفور طبعا لازم نلتزم بالفيتامينات اللي احنا نحطها للعصفور بتاعنا عشان يقاوم المرحلة دي من غيار الريش، وتصبح عندي مرحلة منتهية عندي، وينتج عندي عصفور غيار العصفور بعد ما يغير ريشه ينتج عندي ويخش في مرحلة إنتاج بيض تاني عندي وإنتاج زغاليل جديدة عندي. طبعا العصفور في المرحلة دي بيحس اللي هو خايف زي ما انتوا شايفين اهو، او بيحس اللي هو كاشش شوية، طبعا عشان هو بيغير ريشه وما بيبقاش طبعا معتدل المزاج، او ما بيصفرش وينتج اصوات صفير عندك زي ما كان ذكر الكوكتيل بيصفر. في المرحلة ديت لازم اهم حاجة نهتم بتغذية العصفور، هي دي اللي هتطلعنا من مرحلة غيار الريش. التغذية لازم تكون مناسبة. طبعا الخضروات ما تتحطش كتير عشان ما يجيلهمش اسهال. بنغير أرضية القفص، ننضفها دايما ونخلي أرضية القفص نظيفة علشان العصفور عندي يبقى طبعا يقاوم المرحلة دي. زي ما انتم شايفين العصافير بتبقى كشة شوية، لازم نهتم بالتغذية بتاعتهم وبالنظافة عشان العصفور يخلص عندي المرحلة بتاعت غيار الريش على خير، ويكمل معانا بأمر الله الإنتاج، ويصبح عندي العصفور بصحة كويسة. بس لازم أهتم بالتغذية المناسبة بالنسبة للعصفور الكوكتيل أو أي عصفور في مرحلة تانية عندي. دي كانت معلومات عن غيار الريش، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.